لون السيارة تابع البل تهتز على يا حرام ان السيارة تتحرك قدام وورا. ما عاد يجينا النوم. وانا ابى اتهاق وانا دل وانا اغط، قلت يمكن له حرامي ولا شيء حتى ما يشوف ولا جن. وانا اعود اذا السيارة يوم تاخذها ما رقدت بشاب بدون صوت. يوم اني قمت اذا والله انها يا قنبرك وجان يا ثرها الليل كله تحك صدره على صندوق السيارة ولا انا وتهزه ما نمت. الحين انت وش سالفة النفره هذه معكم يا نايف؟ انت وابو ترف كل القصص هذه عن النفره. النفره هذه من اول عيده ما يجنبون عنها، عزبنا هنا ويا فيها جيران وجيران كلها ويوم ما تنقلب فيها ويوم ما تنقلب. واحد حذف تعدى يمشي على رجله قبل فترة وحذف لق راسه. الشد والله انا ما اقرب. هذه شكلها من ناس خيالي يعني. والله صحيح والله الصدق ومن برخي بعد. احذف؟ اي والله يمكن حصاك كانت في صندوق السيارة. لا شغلنا اغاني في جواله ويمشي، وكنا نكشت في شيران عندها مع مغرب الى القفه راس يعني عدي راس الدمام. يمكن طايحة من الشرح حص. فيها مسكونة ولا اب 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 اب. الله يجعل ما يجيها الكسر يا ابو ترف. والله عن احكاكه اهم شيء احكاكه. الله كبسة غايبين شيطانها يا ريج. غايبين شيطان. نبى نقلل بركتها. ما وراها فطور هذه. لا اللي يفطر بعد هذه غلطان. والله اني اتهرب عن الكبسات تهرب انا. لا سعد الوزير. جاي اللي باطن وجاي اللي اخفف انا. البرد هذا ما فيه تخفيف. لا والله ودك تخفف. وشد فيك؟ ترى ما يبرك الرجال مثل البطن. عايش يا رجال. اذا جعل الرجال. ايه والله انه ما عاد يقدر يقوم. انت توك تقدر، انت شباب تقدر الحين البطن تشيله. ما ادري بكره يمكن اقدر الحين يا ولد. بكره ما اقدر. شفت الرزي هذا؟ اي ما يعور في البطن والحق لبن. والله خو عن انت تكفلها صح. اي والله تحب الحمام. هذا وش؟ رايب محمض مقرص. لا هين ادهجني من هبكوب ادهجني على طول اخويا هالي. والله اعطيك اثنين ما هو واحد. يقفل عود فيه. يقف عن رايب.